خدام في الزبل وخدام، قلت ليه كانت له اخرى حاشا، قلت ليه ارضى بها، ما بغيتيش. السلام عليكم أينما كنتم، مرحبا بكم فيما كنتم. كما عاد مول الربحة أرى برع. اليوم جبنا لكم الجديد كيف ما العادة، جبنا لكم الحولي المليح. الناس اللي باقا ما عيدتش، تبارك الله راه كاين هاد الحولي المليح. هذا راه ماشي إشهار، غير بغيت نوريكم باش تعرفوا. توحشناكم وصافي، نعاودو نخدموا ال live ان شاء الله باش نتوحشوكم. سمحوا لنا بزاف. وكما كتشوفوا الحولي راه تبارك الله مصلوح، هذا راه طبيعي، كان سارح ودخل. اللي بغى مرحبا. المهم هادو راهم بيوعين شي حاجة وباقا شي حاجه. اللي بغى يسول على الثمن مرحبا، اللي بغى شي حاجة نتواصلوا معاك مرحبا. يلا اللي دار شي j'aime، دير شي partager معاكم. هاد مول الربحه، يلا بغى شي حاجة مرحبا. غنشوفوا مليح مليح الاخوان، المليح راه برع. على ما بغيتوش تبرعوا اليوم، تبارك الله الحولي المليح كيف تشوفوا، هذا راه طبيعي 100%. اللي بغى شي حاجة راه نوريكم العنوان ولا انا بغيت نوريكم. توحشناكم، كي دايرين بعدا؟ بخير؟ كتسمعوني بعدا؟ الصوت ال moyen راه موجود. شوف هاد ال moyen تبارك الله كيدير. سي الفقيرة غنسولوه دابا. الله يبارك طلع سي الفقير، غنسولوه تاع الثمن وغنسولوه. كاينه 500، كاينه 5000، كاينه 5500. ال moyen غنسولوه تاع على التجربة ديال الحوليه البلدي، راه تعيش. داكشي اللي عايش مزيان هنا، وكان سارح ولا دخلناه يعلف، ماشي شي عندنا شي حاجة ديال. تبارك الله راه حولي مليح، الله يسهل عليك كما كتشوفوها. هذا مشاريع، هذا هو الغلمنا، هو الفهيم ديالنا. ديال الفقيه قدامنا باش تعرفكم على السي الفقيه. الا بغيتو عندو راه ديما غتقداو عندو. ها هو السي الفقيه ملقب بالفقيه. السلام عليكم السي الفقيه، كي داير؟ بخير، لاباس عليك؟ هانين. الفقيه غيعطينا بعض المعلومات، راه هو فقيه وجزار وكساب وكل شيء. قلنا السي الفقيه هادو الغلم بلديه ياك؟ بلديه وفيها سردية، فيها سردية اسيريه، بلديه اسيريه، وكاين سرديه. ولكن سارحه عندك. سارحه ديالي، انا ما شاريش خروف هنا، كلشي ولاد غلمنا هادو، كلشي ناضيين، هادو ولاد العام اللي فات. تبارك الله راه باينين عارفين باقي عندنا البدري، باقي البدري سارح، غندخلوه دابا ونبيعوه. باقي عندك؟ باقي بدري، باقي. وكاينه حتى الخروفه. خروفه كاينه خروفه. المهم حنا كنوريكم وناخذوا منه استفاده، غنسولوا على العيب وعلى الناس اللي باغا تقلب العيب. ما كاينش العيب. لا ماشي عندك، الناس اللي كتمشي للسوق. السوق بنادم خصو يكون حريفي، معاه اللي غيمشي يكون حريفي، واخا ماشي ما يعرفش بحال ديك المستوى ما يعرفهاش. اي بحال العورة، بحال العرجه، بحال اللي مقطوع على التابع ديالها معروفة، وبحال ديك الداخلة ما غيعرفهاش، خص يكون معاه واحد حريفي عارف كيفاش غيديرها. كان غيعرف واش يدير، غيعرف اش يدير، يسد لها فمها نيفها. شنو هي هذيك اللي يسد لها نيفها ويطلقها، ولا يدورها واحد الدورة تطلقها. اذا بقات كانت مستوها. اذا كانت مستوها، اذا بقات ديرها غطيح، بقات واقفة ما فيها والو. كما قال لكم السي الفقيه، قال لكم الناس اللي باغا تشري وتعرف تقلب المستوى، حاول تسد لها ياك فمها، تسد لها نيفها وطلقوها. لا بقات الدورة عرفوها راه مستوها ودايخه لا حولي ولا الخروف. كما كتشوفوا راه هاد السي الفقيه اللي خاصها شي حاجة ان شاء الله راه غنوريكم. العيب الاخر راه باين، عورة ولا عرجه ولا جرتيتا راه باينة. العرجه راه باينة والعميه ولا بحال شي حاجة راه باينة. المهم حدوها من المستوه، كيسميوه المستوه، كيبقى يدور، كيطلقوه وما كيربطوه كيبقى يدور. ان شاء الله تبارك الله الحولي راه مليح صغير. المهم راه كاينه حتى الخروفه غادي نحاولوا نصوروها. انا جينا عند السي الفقيه اليوم راه عارفين. مرحبا سيدي، واجي عندنا مرحبا. راه هو كيرحب بكم فيما كنتم. مرحبا سيدي. كاين كلشي. راه بغينا اليوم نديروا ال live ديال الحولي وصافي باش نتوحشوكم، حيت مابقيناش شفناكم وهادشي علاش. حنا ما عندنا غرض لا بغينا نتوحشوكم، شوفوا واش باقيين واجدين وباقيين. كي داير اخويا وليد؟ بخير هاني؟ مرحبا. يلا تهلاو في روسكم، وحنا توحشناكم بزاف. كانت شي حاجة راه نقول لكم شنو كاين، اللي خاصها شي حاجة راه مرحبا. يلا تهلاو في روسكم، وكما كتشوفوا الحولي راه تكتك. يلا تهلاو في روسكم.